هذه الأيام بالعلوم الدينية المشاقة المصيبة، فالله سبحانه وتعالى إن شاء الله ييسر لكم التسهيلات وييسر لكم التوفيرات. الله سبحانه وتعالى إن شاء الله يوهب لكم الطرق في المستقبل ويجعل لكم مستقبلا مشرقا حتى تفتخر هذه الأرض الهندية بشأنكم. كما أقول أيضا أولئك آبائي فجيني بمثلهم إذا جمعتنا يا دليل المجامع. من هؤلاء الذين يفتخر الزمان بهم؟ من هؤلاء الذين صبروا صبرا، وهؤلاء الذين صبروا على كل مشكلة على كل مصيبة، وهؤلاء